السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ مرحبا بكم معنا نهار جديد وفيديو جديد. اليوم غندير واحد العصير زوين منعش مع هاد الصهد الصيف. هانتوما البنات عندنا كيلو ديال الليمون، حامضه وحده، 3 ديال المشماشات اي dessert، 2 ديال الحبات الخوخ، شوية الزبيب، الماء معدني، عندنا واحد الحبة ديال الخيزو بعد ما سلقناها خليناها بديك شوية الماء ديالها، غير نص طيبة ماشي طيبناها بزاف، خلينا ديك الماء اللي تسلقات فيها ما كنخويوهاش. نقشروا الليمون نخدموا فيه الماء. هانتوما البنات من بعد ما قشرنا الليمون حيدنا ليه ديك الزريعه ديالو باش ما تجيناش مرة، درنا الربيع ديال الحامض، ربيع الحامضه، بسم الله. نغطيوه بالماء، الماء على حسب شحال دار بنادم ديال الليمون، شحال غيدير العصير. انا عندي هنا غير كيلو د الليمون وربيع د الحامض، اللي بغا يدير كثر غادي يكثر الماء. بسم الله. من بعد ما طحناه البنات نصفيوه، ما طحناش بزاف حتى يتنيل لينا باش ما يجيناش خاطر بزاف، ما يجيناش ما نطحنوش حتى داك اللب ديالو وداكشي، غير القياس. صافي البنات من بعد ما صفيناه مزيان خلينا غير العصير. بسم الله. كيجي البنات زوين اقتصادي وصحي، ما فيه لا سكر لا حليب لا والو. ديروا لك حبه الخيزو، نديرو الزبيب بعد ما غسلناه ورطبناه شي شوية ماشي بزاف، يلاه كيف نديرو المشماشات. الخوخ البنات تا هو كنديروه بالقشره ديالو من بعد ما غسلناه مزيان. هاد الخوخ هذا راه حلو زوين، دابا وقتو هذا دابا كاين، ولكن بدا كيقلال شوية. غندير البنات وحده ديال ارزه تعطينا النكهة ديالها حتى هي. رائع يا البنات، رائع هذا العصير. هانتوما تبارك الله شحال كيخرج اكثر من لتر. ها هو يا البنات العصير منعش رائع، ما فيه لا سكر لا حليب لا والو، صحي 100%. ايوا نتمناوكم ديروه ويعجبكم، وخلونا الكومنتارات ديالكم الزوينين، واللي ما مشاركش يشارك. وشكرا لكم، ونلقاكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد.